لكل students اللي معانا في level 1, 2, 3, 4 and X. If you're watching this live video على يوتيوب please subscribe. دوس على subscribe اللي تحت ودوس على الجرس اللي جنبه من فضلك. ولو حضرتك على البيج بتاعنا make sure you like and follow the page علشان هننزل new videos very soon and هننزل live videos فيها practice as often as possible. النهارده يا اعزائي هنعمل practice مع بعض والنظام هيكون كالآتي. الباسج اللي هنحلها النهارده مكتوبه اهي جنبي. حضراتكم لازم تجهزوا الباسج دي دلوقتي وهديكوا شويه وقت ان انتوا تجيبوا اللينك بتاع الباسج تدوروا عليها وتبتدوا ان انتوا تقروا الباسج وتحلوها في التايم اللي انا هديه لحضراتكم. هحط لحضراتكم على الشاشه دلوقتي تايمر. اولا هديك شويه تايم على التايمر ده علشان تجهز الباسج وتجيبها قدامك. بعد كده التايمر هيديك تايم معين تحل فيه الباسج دي. حاول تقراها وتحل الاسئله اللي عليها كلها. And then we will watch a video together live هنا على نفس السكرين دي فيها حل للباسج دي بالتفصيل من واحد من الكلاسز بتاعتي. I hope you enjoy it. Please let me know في الكومنتس بتاعتكم if you have any problems, any questions, and I want to know your answers قبل ما انا احلهم. يعني واحنا بنتفرج على الفيديو اللي انا بحل فيه عايز كل واحد فيكم يقول لي اجابته في الكومنتس قبل ما انا اقولها لو سمحت. Good luck. ربنا معاكم. يلا بينا نبدأ.
اوكي يا شباب، فاضل 1 minute. المفروض تكونوا كلكم حضراتكم جبتوا الباسج وتكون جاهزة قدامكم. Don't start now. هنبتدي مع بعض. كمان 1 minute التايمر هيقلب ل 15 minutes، وفي ال 15 minutes دول تقدروا تلحقوا تقروا الباسجز وتبتدوا تحلوا الأسئلة اللي عليها. بعد ال 15 minutes هنبتدي نحل على طول مع بعض. Don't start now. Make sure ان الورق قدامك. Make sure الباسج قدامك. لو لحقت تطبعها كويس قوي، لو عندك كتاب اصلا يبقى ممتاز. If not تقدر تشتغل من على السكرين بتاعتك. Make sure to write your answers على ورقة أو في كراسة، علشان لما نبتدي نحل إن شاء الله عايز في الكومنتس أشوف إجابات حضراتكم قبل ما أنا أجاوب على كل واحدة من الأسئلة اللي جاية إن شاء الله. يلا ربنا معاكم. We will start in just a few seconds. Okay everybody, time has started. قدام حضراتكم 15 minutes والتايمر موجودة. بعد ال 15 minutes على طول هبتدي أشرح من الكلاس بتاعنا. هنقرأ الباسج مع بعض بالتفصيل، هنشرحها مع بعض لأنها مهمة وموضوع مهم جدا، وهنحل مع بعض الأسئلة اللي عليها كلها بالتفصيل. ركزوا لو سمحتوا. It's going to be a very important class. Make sure you write notes and I want to see your comments. Let's begin.
أعزائي، هنشتغل دلوقتي من Khan Academy Level 2 Passage 3 Science Passage. وتعالوا نقرأ مع بعض الباسجز دي بسرعة، نحاول نفهم الموضوع، ناخد Science Lesson مهم وبعض vocabulary words المهمة as English fitness for us in these double passages. وزي ما انتم عارفين طبعا نظام الدبل passages بتاعتنا، واحنا راجعنا على الكلام ده كتير. أول حاجة بنعملها إن احنا هنقرأ passage 1
تاني حاجة هنعملها إن إحنا هنعمل ال questions بتاعت passage 1. تالت حاجة هنعملها هنقرا passage 2. رابع حاجة هنعملها questions بتاعت passage 2. وآخر حاجة نعملها ال questions اللي على passage 1 و passage 2 مع بعض. أسئلة passage 1 و passage 2 مع بعض دايما بيكونوا متوقعين بالنسبة لنا. سؤال بيقول لك passage 1 رأيه إيه في الحتة دي من passage 2. سؤال بيقول لك passage 2 رأيه إيه في الحتة دي من passage 1. سؤال بيقول لك passage 1 و 2 متفقين في إيه. سؤال بيقول لك العلاقة ما بين passage 1 و 2 إيه. passage 1 و 2 مختلفين في إيه. مشهورين جدا، شكلهم متكرر، تقريبا كل مرة بيجي نفس الحاجة. rarely لما بيجي part 1 part 2 question على الدبل passages تعاملنا معاهم قبل كده، وإن شاء الله لما يجوا لنا نتعامل معاهم as well. يلا بينا. Passage 1 is excerpted from Lyndon Miles, The Meandering Mind, Vection and Mental Time Travel. Okay? Now, أي أسئلة بليز هرد عليها في الآخر. بص بقى، إن شاء الله. الباسج دي ساينس وفيها keywords فلازم ناخد بالنا من keywords. The meandering معرفش معناها ايه. Mind يعني brain. حلو. Vection and mental time travel. I'm not sure معناهم ايه الwords دي، بس خليك مركز فيهم، أكيد هيبقوا مهمين بالنسبة لك. يلا نقرا الباسج. ركز بقى يا عزيزي، لأن الباسج دي بتتكلم على concept مهم ممكن قوي يتكرر في امتحانات بعد كده. بص، بيقول لك The ability to travel mentally through time sets humans apart from many other species. Okay? Yet little is known about this core cognitive capacity. In particular, what shapes the passage of the mind's journey through time? إيه بقى ال mind's journey through time؟ إيه travel mentally through time؟ Mental time travel. Mental time travel ببساطة يا شباب معناه إنك أنت تقدر تسافر تترافل للمستقبل، وينفع تسافر للماضي بمخك. ممكن تقعد تفتكر الحاجات اللي حصلت السنة اللي فاتت، يبقى كأنك رجعت بالزمن للسنة اللي فاتت. وممكن تتخيل الحاجات اللي هتحصل السنة الجاية، تبقى أنت كده رحت للسنة الجاية. ممكن تتخيل نفسك وأنت عندك 60 سنة، يبقى أنت you mentally time travel، رحت بمخك للمستقبل. ممكن تتخيل العالم ده كله والعربيات كلها سايقة لوحدها من غير ما يكون حد سايقها، وطيارات ماشية فوق في الهواء ومش عارف أبراج شكلها إيه. تتخيل شكل الفيوتشر اللي هو اللي بنعمله في الأفلام. مش في أفلام بتعرض لك حاجات حصلت من 100 سنة، وأفلام بتعرض لك حاجات في الفيوتشر المفروض تحصل. This is exactly what mental time travel is. انت بتتفرج على فيلم وبتروح لمخك للمستقبل او بترجع للماضي. ماشي؟ حلو. A core facet يعني وجه، يعني face، جايه من كلمه ايه؟ face، وش. يبقى a facet of حاجه يعني ناحيه. ماشي؟ face. فمثلا اقول ايه؟ ال SAT ده is multi-faceted، أو في أمريكا بيقولوا multi-faceted. يعني إيه؟ يعني له كذا وجه، له كذا وش. يعني في reading وفي writing وفي math. فمعنى facet معناها إيه؟ face، وش، وجه، أوجه كثيرة، طرق كثيرة، أشكال كثيرة. حلو. A core facet of conscious experience is that one's mind periodically wanders from the here and now. مخنا بيبعد عن دلوقتي، يا بنروح لورا يا بنروح للمستقبل. From memories of lost loves to expectations about forthcoming vacations. Mental time travel MTT. ما تنساش لما يكون عندي word محطوطة لأول مرة between parentheses الاختصار بتاعها يبقى دي اسمها ايه؟ first time hack. تركز ان دي أول مرة يتقال فيها الحاجة دي. Okay. Makes it possible to revisit the past and pre-experience the future. Present across cultures and emerging early in childhood, MTT is believed to serve a pivotal function in human cognition. كلمة cognition من الwords المهمة قوي، وعدت علينا قبل كده في الانجليش فيتنس بتاعنا في classes كتير قوي.
كلمة cognitive وكلمة cognition حاجة لها علاقة بالbrain، لها علاقة بالتفكير. اوكي، يبقى thinking حاجة لها علاقة بالbrain، لها علاقة بالmind، بنستعمل فيها الwords cognitive و cognition and so on. اوكي، حتى لو انت خايف تنساها يعني، لما انت بتاخد بالك من حاجة بنقولها ايه بالانجلش؟ I recognize الحاجة دي. recognize. اوكي، C-O-G-N زي cognition كده و cognitive. to recognize حاجة يعني تاخد بالك منها. تمام؟ When confronted with complex and challenging judgments, simulating future outcomes دي اسمها prospection. وزي ما احنا عارفين لما تيجي أي word جديدة scientific term حاجة موجودة between parentheses we put a star واحنا بنقرا في الامتحان because احتمال كبير قوي يجي عليها سؤال، اضطر ارجع للحتة دي ابقى عارف مكانها او هتفيدني في واحدة من الهاكس بتاعتنا اللي احنا عارفينها من خلال الحل بعد كده. اوكي؟ i.e. prospection on the basis of prior experience اللي هو retrospection. خلاص؟ طيب يبقى عندي هنا كلمتين. كلمة pro دي اوكي عادة بتيجي مع الحاجة اللي في الفيوتشر P-R-O-S-P زي prospect. فاكرين prospect يعني ممكن حاجة تحصل في الفيوتشر. prospective فاكرين في الديكشن mistakes في الرايتنج عندنا. بسرعة ناخد نوت كده aside، احنا النهاردة بنعمل الباسج دي مش بس عشان نحلها كمان شوية، انما بنعملها علشان نتعلم فيها English fitness، نراجع على الانجليش بتاعنا، على vocabulary، على grammar، على حاجات كتير. We have two words لو تفتكروا، كلمة اسمها perspective وكلمة تانية اسمها ايه؟ prospective. فاكرينهم؟ perspective اللي هي الأولانية معناها وجهة نظر، معناها opinion. prospective معناها something that has to do with the future. فهنا prospection زي prospective يعني حاجة لها علاقة بالمستقبل. حلو كده؟ طيب retro يعني لورا. retreat، retrieve، return. retro معناها back. فretrospection يعني ترجع بمخك لورا للماضي. تمام؟ ودي حتى a word that's used كتير دلوقتي، يمكن حد فيكم يكون عدت عليه كلمة retro. just retro دي لوحدها معناها حاجة قديمة، حاجة انتيك، حاجة من الستينات من السبعينات، كلمة retro. اوكي؟ ماشي. يبقى prospection. Retrospection is a tactic that optimizes decision making and behavioral selection. That the past informs the future in this way. The past informs the future معناها ايه؟ معناها ان الماضي هو اللي بنبني عليه المستقبل. ازاي؟ انا عايز ادخل كلية ايه السنة الجاية؟ هو انا كنت شاطر في ايه في المدرسة طول عمري؟ انا كنت شاطر في الماث، طول عمري بطلع الاول في الماث، يبقى انا المفروض ادخل كلية الهندسة. يبقى الماضي بتاعك بيحكم على المستقبل بتاعك. recollection يعني recollection English fitness. memories remembering زمان retro. guides بيوجه. simulation. simulation هو انك انت تتخيل الحاجة دي، انك تعمل موديل لحاجة لسه ما حصلتش اللي هو الفيوتشر. يبقى recollection in the past، simulation in the future. is evidenced from research demonstrating that retrospection and prospection rely on largely overlapping neural structures and cognitive operations. neural معناها حاجة لها علاقة بالإيه؟ بالnerves. أوكي؟ صح؟ بالnerves، الأعصاب. والbrain والأعصاب كلها حاجة واحدة. حتى الدكتور لما حد بيروح لدكتور، يعني ربنا يديكم الصحة كلكم، بيبقى اسمه دكتور إيه؟ مخ وأعصاب. صح؟ لأن المخ والأعصاب مرتبطين ببعض ارتباط كبير. يبقى النيورال structures دول اوكي والcognitive operations overlapping في حالة البروسبكشن والretrospection. طبعا النيرفز ممكن نقول عليها حاجات فيها نيورال دي، بس النيورال كمان ممكن تكون جاية من نيورونز، والنيورونز هم الواي اللي البرين او الحاجات اللي في البرين that actually communicate with each other to form experiences والmemories والcognition بتاعنا. مش عايزين ندخل في الموضوع ده بالتفصيل، ولكن الموضوع مهم وبيكرر في امتحانات ال SAT وال ACT Science. make sure ان انتوا تقروا عنه شويه. neural networks, neural structures, cognitive operations, retrospection, prospection، الكلام ده كله very important keywords ممكن تيجي قوي في اي امتحان بعد كده ان شاء الله. تمام؟ حلو قوي. نعم، هنكمل هنا قرايه الباراجراف اللي جايه، كله ركز معايا من فضلكم.
However, remarkably little is known about the actual process of MTT اللي أنا already عرفته من شوية between parentheses and how it impacts people's behavior. In this respect, one emerging possibility is that MTT قبل بس ما أكمل يعني إيه English fitness يا شباب؟ One emerging possibility. يعني إيه emerging؟ emerging يعني طالعة بالظبط كده، أوكي؟ أنت أهو كده وفي حاجة طالعة من جوه، الحاجة دي is emerging. ماشي؟ بتظهر، بتبان. طيب لما أقول لك an emerging possibility معناه إيه؟ possibility بدأت تظهر على الشاشة، بدأت تبان، بدأت تتعرف، بدأنا نتكلم عليها، بدأت تكون serious. يعني في possibilities كتير بس في واحدة طالعة كده شكلها هي دي اللي هتنجح، هي دي اللي هتبقى بجد. حلو؟ يبقى دي حاجة positive تعبر عن الحاجة دي مهم. Is that MTT may be represented in the sensory motor systems that regulate human movement. قبل بس ما أكمل. الباراجراف ده بيبتدي يتكلم على إن إحنا مش عارفين ال actual process of MTT. كلنا محدش فيكم يقدر إن هو يديناي إن في حاجة اسمها mental time travel. محدش يقدر يديناي إنه بمخه كده ممكن يسرح للمستقبل وممكن يرجع للماضي. دي بتحصل، كلنا بنعمل كده. بس إيه اللي بيحصل جوه البرينز بتاعتنا بالظبط؟ مش متأكد. طيب ال emerging possibility دي بتقول إيه بقى؟ إن MTT may be represented in the sensory motor system. English fitness يا شباب. يعني ايه sensory ويعني ايه motor؟ sensory لها علاقة بالsenses، اوكي؟ بالاحساس، بالاعصاب. motor لها علاقة بالحركة اللي هي العضلات، اوكي؟ العضلات بتاعتنا هي اللي بتخلي البودي بتاعنا يتحرك، والسنسز بتاعتنا اللي هي السمع والبصر والحاجات دي كلها، اوكي؟ واللمس and so on. So, sensory motor systems that regulate human movement, i.e. MTT is embodied. Now, you don't understand الحتة دي معناها ايه، ولكن محطوطة جوه parentheses، i.e. معناها ان هو بيفسر لك الحاجة دي. حط star it may come in handy وانت بتحل بعد كده passage زي دي. Put simply. أول ما الاقي وانا بقرا أي passage حاجة زي put simply, in other words, to simplify، تعرف ان ايه اللي جاي. حاجة شبه الاكزامبل hack، هنكتب عليها كده simply hack. ان انا بقول لحضرتك وانا بكتب الباسج دي ان الكلام اللي انا لسه قايله معقد شوية، علشان ابسطها لك ببساطة هقول لك نفس الكلام بس هقوله بطريقة ايه؟ مبسطة شوية. فانت في الامتحان علشان تكون ذكي، لما تلاقي بالذات في ساينس باسج حاجة انت قريتها والحاجة دي صعب فهمها وبعد كده بيديك عليها example، بيديك عليها explanation او بيسمبليفاي الحاجة دي، ركز قوي في السمبليفيكيشن او في الاكزامبل او في الاكسبلانيشن اللي جاي علشان تفهم الحتة الصعبة اللي انت ما كنتش فاهمها. طيب ده هيفيدني زي في القراية وانا في الامتحان، نتكلم بقى على الامتحان شوية، هيفيدك كتير جدا. ازاي يا عزيزي؟ هقول لحضرتك ازاي. هتيجي سعادتك وانت بتبص على الباسج دي وبتقراها وتلاقي حته مكعبله كده اهو. الطبيعي اللي ناس كتيره بتعمله انها تقعد تقرا الحته المكعبله دي over and over and over again، يعني اول 4-5 سطور دول يقعد يقراهم تاني وتاني عشان يحاول يفهمهم. لو لقيت نفسك في حته مش فاهمها كويس طنشها وكمل، احتمال تفسيرها وتبسيطها يكون جاي كمان شويه. اوكي؟ طب وافرض ما جاش تفسير، ما جاش تبسيط، ما جاش اكزامبل، هعمل ايه؟ خلاص خلصت الحته دي، كمل الباسج على قد ما تقدر. لو جه عليها سؤال لما ترجع لها هتضطر انك انت ترجع تقراها تاني. and yes as I said before many times، خليك في الامتحان زي القطر. القطر بيفضل ماشي in straight line، اوكي؟ مش بيقعد يرجع ويروح تاني، القطر بيفضل ماشي. خليك كده ماشي على طول straight، ما ترجعش تاني، والا هتفهم الباسج بعد محاولات عديده بس التايم بتاعك هيخلص ومش هتعرف تحل في الامتحان، ومحدش عايز كده، صح؟ Put simply، تفسير بقى جاي. Traveling mentally in time may initiate associated bodily movements through space. يبقى لما انت تعمل traveling mentally in time ده بيجي معاه bodily movements through space.
لاحظوا ان جسمك بيتحرك مع تفكيرك مع مخك وهو بيعمل المنتال تايم ترافل، والحاجه دي كلنا بنعملها، كلنا. اوكي، انا طبعا دلوقتي هقولها لكم فمحدش فيكم هياخد باله. بكره او بعده بص حواليك كده وهتلاقي كل حد بيعملها. ركز معايا. لما اجي افتكر حاجه حصلت زمان بعمل ايه؟ يا فاكر لما كنا بنعمل كذا؟ اتفرج عليه في الافلام حتى، بلاش تبص على نفسك. دايما كده لما يجي يفتكر حاجه زي يا صح نرجع لورا كده. ولو حاجه حصلت زمان بنرجع ورا قوي، ممكن نقع من الكرسي. لو حاجه من يعني امبارح مثلا نرجع شويه صغير. طب والمستقبل؟ هتلاقيه كده ايه، نفسي اعمل كذا، مش يحط ايده على الديسك كده ويميل لقدام. هتلاقي نفسك بتميل لقدام وانت بتفكر في الفيوتشر، وبترجع لورا وانت بتفكر في الباست. Initial evidence for such a thought-action coupling. thought تفكير، action حركة البادي، coupling يعني ايه coupling يا شباب؟ English fitness. coupling دي حاجة موجودة في العربيات لو حد فيكم بيفهم في الميكانيكا، بس يعني ايه coupling؟ couple يعني اتنين، صح؟ فcoupling يعني to take two things and couple them together. to make حاجتين a couple، تربطهم في بعض. ماشي؟ يعني ده قلم وده قلم تاني. I coupled الأقلام، ربطتهم في بعض بقوا قلمين بس ماسكين في بعض. Okay. For such a thought-action coupling during MTT was reported in a study in which spontaneous fluctuations في يعني lots and lots of important vocabulary, lots of important vocabulary في الباسج. يعني ايه spontaneous يا شباب؟ spontaneous يعني لا إرادي، يعني حاجة بتحصل من غير ما تاخد بالك، حاجة بتحصل فجأة، حاجة بتحصل لوحدها. ماشي؟ fluctuations معناها ايه؟ طالع نازل، تغيير مستمر. وfluctuations دي من الimportant graph keywords بتاعتنا، فاكرين؟ لما قلنا يجي سؤال في الجراف ويقول لك ان بيحصل fluctuations في نسبة الميركوري اللي موجودة في الدم مثلا، اي حاجة كده. fluctuations في الجراف معناها ايه؟ ان الجراف عامل ازاي؟ طالع ونازل، ده كده fluctuations. طيب لو عندي جراف عامله كده بالازرق، عندي فيها fluctuation؟ لا، دي constant. طب لو عندي جراف عامل كده، هل ده فيه fluctuation؟ لا، ده طالع مستمر، عنده positive slope ثابت. طيب كده لا برضه، انما fluctuation يعني طالع شويه ونازل شويه. اوكي، ممكن يبقى curve وممكن يبقى straight lines، المهم انه طالع نازل، ده اسمه fluctuation. تمام؟ حلو. خد بالك احنا كل اللي بنعمله ده احنا مش بنحل الباسج خالص، مالناش دعوه بالباسج دلوقتي. احنا دلوقتي بنقرا علشان نفهم، علشان الموضوع ده ممكن يجي عليه باسج تاني في المستقبل فنبقى فاهمينها، وعلشان نتعلم English fitness الى حد كبير. يبقى spontaneous fluctuations طالع نازل، spontaneous لوحده in the direction and magnitude of postural sway. postural البوستشر بتاع البني ادم اللي هو البوزيشن بتاع البادي بتاعه. position of the body ده البوستشر بتاعك، يعني انت واقف كده straight ولا مايل كده بظهرك ولا نايم على جنبك، ده اسمه posture. اوكي؟ sway معناها ميل، to sway يعني يميل. فالميل بتاع جسمك في انهي اتجاه direction، والماجنتيود القوه بتاعته قد ايه. هل انت بتقول يا فاكر امبارح، ولا بتقول يا فاكر الاسبوع اللي فات؟ مش هوريكم السنه اللي فاتت. اوكي؟ هل انت الماجنتيود القوه بتاعت السوي دي قد ايه؟ ماشي. were assessed while participants engaged in either retrospective. يعني retrospective بقى؟ retro قديم يعني يرجع لورا بمخه، or prospective future mental imagery. The results revealed that the temporal locus ده جزء يعني من التمبرال، جزء من البرين. locus معناها حاجه زي اللاتس او حاجه زي الماتريكس. اوكي، مجموعه من الحاجات اللي راكبه بعضها، نوع من الشبكه يعني. سيبك منها، يعني too scientific انك انت تجي لك تاني في الباسج ده. The temporal locus of MTT did indeed influence the direction of people's movements, whereas retrospection was accompanied by significant backwards sway. Prospection yielded postural movement in an anterior
direction. One more super important English fitness vocabulary word. يعني ايه anterior؟ يعني to the front. اوكي؟ طيب يعني ايه posterior؟ يعني لورا to the back. صح؟ طب يعني ايه interior؟ يعني inside. طب يعني ايه exterior؟ outside. برافو عليك. يبقى عندنا هنا يا شباب 4 كلمات. anterior لقدام، posterior لورا، interior جوه، exterior بره. اوكي؟ خد بالك من الوردز دول مهمين، ممكن يجوا سواء في writing في diction mistake او ممكن يجوا في passage reading فيخلي فهم الباسج بالنسبه لك احسن. حلو يا شباب؟ حلو قوي. ممكن حضراتكم تقولوا لي ايه اللي احنا عملناه دلوقتي؟ ايه الاستفاده اللي استفدناها من ان احنا قرينا الباسج دي وعلمنا على كل الحاجات اللي موجوده فيها وكتبنا معاني ووردز وكل الكلام ده؟ ايه الاستفاده في الشخبطه دي كلها؟ الاستفاده كبيره جدا جدا جدا. الاول بنتعلم شويه تيبس تساعدنا واحنا بنقرا باسج في الامتحان ازاي اعلم على الحته دي، اركز في الحاجه دي علشان لما احل كمان شويه. انما هل انا في الامتحان هينفع اقرا باسج بالشكل ده؟ مستحيل. طيب ليه؟ عشان التايم مش اكتر. يبقى ليه اعمل كده في البيت؟ حضرتك المفروض كل يوم تقرا على الاقل 3 باسجز بالطريقه اللي انا قريتها دي من غير ما تحل اي اسئله عليهم. مجرد تقرا الباسج، تطلع معاني الوردز الغريبه اللي فيها، تحاول تفهمها، تخلص الحته دي، تفتح يوتيوب، تكتب على يوتيوب mental time travel، تكتب على اليوتيوب experiment on retrospection and prospection، وتتفرج على البحث اللي اتعمل ده وعلى الناس وهم قاعدين وطالعين لقدام وبيرجعوا لورا وتفهم ايه اللي بيحصل في البرين. الكلام ده مهم جدا جدا جدا. اولا هتبقى بني ادم افضل لان هيبقى عندك معلومات عامه وهتبقى فاهم حاجات كتيره بتحصل في الدنيا حواليك وبتحصل في جسمك انت نفسه. ده بيتكلم على البرين بتاع البني ادم. نمبر 2 ان حضرتك الانجليش بتاعك هيتحسن وده هيفيدك في الريدنج والرايتنج on the long run. يعني قلنا بصوا perspective وprospective، قلنا facet، قلنا cognition، قلنا neural، قلنا postural، قلنا sway، قلنا spontaneous، قلنا fluctuation، قلنا exterior interior posterior anterior. كل دي words مهمة جدا هتفيدك 100% في أي امتحان بعد كده. وفهمت موضوع صعب وغريب احتمال يجي لك في امتحان بعد كده A passage بتتكلم عن الموضوع ده، ساعتها انت هيبقى عندك advantage كبير لانك already you invested the time، حطيت التايم في الباسج دي وفهمت الموضوع ده بيتكلم عن ايه. اوكي؟ What we just did يا اعزائي is super important. We read the passage, took English fitness، خدنا vocabulary، رجعنا على طريقة القراية، استفدنا جدا. You should do this 3 times a day بعد الفطار والغداء والعشاء كل يوم لمدة 5 سنين، وابقى قابلني بعد كده هتلاقي الانجليش بتاعك احسن كتير. promise. اوكي؟ مش مصدقيني؟ تعالوا نحل اسئله على باسج 1 يا اعزائي. جاهزين؟ قولوا جاهزين بس عشان مش سامع. Question number 1 يا عزيزي. Over the course of passage 1 the main focus shift. سؤال general بتاع الشيفت. Question number 2. It can reasonably be inferred from passage 1 that in humans the existence of mental time travel part 1. والسؤال اللي وراه part 2. Question number 4. Vocabulary. Question number 5. Passage 2. يبقى نحل دول. سيب الشيفت، تعال نحل part 1 part 2 الأول. سؤال. It can reasonably be inferred from passage 1 that in humans the existence of mental time travel. ماله؟ ناخد ده وننزل هنا تحت نشوف أنهي واحدة من دول. بتقول إن في الهيومنز the existence of mental time travel. يلا كل يركز معايا. A. The ability to travel mentally through time sets humans apart from many other species. يبقى الهيومنز هم اللي بيقدروا يعملوا mental time travel وبقية السبيشيز لا. تنفع؟ تنفع فيها humans.
خليها شوية. B 6 to 9. From memories of lost loves to expectations about forthcoming vacations, mental time travel makes it possible to revisit the past and ما فيهاش humans. يبقى B غلط. C 9 to 10. C. Present across cultural and emerging early in childhood day. Humans صح؟ يعني بيطلع أو بيبان في الطفولة، يعني حاجة لها علاقة بالهيومنز. MTT is believed to serve pivotal function in human cognition. هي فيها human اهي. اوكي؟ حلوة أوي. هي المفروض من 9 ل 10 من أول present لغاية child. Present across cultures and emerging early in childhood. اوكي احنا قرينا بقية السنتنس عشان نفهم اللي بيتكلم على الهيومنز طبعا اللي هو الشايلد. يبقى سي تنفع. يبقى A و C so far الاثنين فيهم humans. D 11 to 15. D. When confronted with complex and challenging judgments, simulating future outcomes, i.e. prospection on the basis of prior experiences, tactic that optimizes ما فيهاش humans. يبقى غلط. طيب افتكر معايا بقى. الإجابة A كانت بتقول إيه على الهيومنز؟ كانت بتقول إنها موجودة في الهيومنز و not other species. أوكي؟ حلو. طيب الإجابة C كانت بتقول إيه على الهيومنز؟ early. لا استنى كنت لك present in. استنى شوف هنا عندي على طول عشان ما ارجعش تاني. lines كام دي؟ 9 to 10. Present across emerging early in childhood. اوكي؟ يلا بينا. عندي فوق إجابة بقى في البارت 1 بتتكلم على humans and not other species ولا early in childhood؟ لا استنى sorry. كان في جزء تاني هنا في C. Present across cultures. Present across cultures and emerging early in childhood. يلا نرجع. Begins before birth. تنفع؟ غلط. ليه؟ لأنه قال لك emerges early in childhood يعني بيبتدي والطفل صغير مش قبل البيرث. اوكي؟ يبقى دي غلط. Continues to develop throughout adulthood. والله دي مش وحشة. صح؟ هو قال لك إنها بتبتدي من الطفولة، بس هل قال لك إنها بتفضل تتطور وأنت adult؟ ما يمكن بتقف وأنت طفل، معرفش. يبقى دي فيها confusion بس extra information. C is universal. يعني ايه universal؟ يعني موجودة عند كل الهيومنز. عرفت منين؟ Present across cultures. Early in childhood. طب عايز حد بقى عبقري يقول لي across cultures دي حلوة في universal. يعني موجودة عند العرب وموجودة عند الأوروبيين وموجودة عند الآسيويين، موجودة across cultures. تبقى universal. طب early in childhood بتبتدي والطفل لسه صغير. دي ازاي تخليها universal؟ لأن كل الناس اللي في الدنيا بيبتدوا كإيه؟ كأطفال. لو دي حاجة بتيجي بس للناس اللي عندهم 80 سنة يبقى universal؟ لا، لأن في ناس كتيرة قوي أقل من 80 سنة، إنما هي already موجودة من الطفولة الصغيرة قوي. يبقى كل الأطفال عندهم وكل الشباب عندهم وكل الكبار عندهم وكل العواجيز عندهم. يبقى دي universal. يبقى universal حلوة. D is limited to certain populations around the world. الله. يبقى C و D دول أساسا مالهم؟ opposites. Universal يعني في كل حتة، ودي limited to certain places around the world, certain populations around the world. عكس بعض. وأنا عارف إنها universal. يبقى دي اسمها إيه؟ contradiction answer. بتعكس الكلام اللي إحنا عايزينه. حلو. vocabulary بسرعة. line 11 pivotal معناها إيه؟ MTT is believed to serve a pivotal function in human cognition. يبقى ال MTT ده بيserve يعني بيعمل
اي حاجه فانكشن الفايده بتاعته الاستخدام بتاعه ماله in human cognition. ها الام تي تي ده بيعمل critical function يعني حاجه مهمه، critical يعني مهمه، او نقديه فيها نقد انتقاد. طبعا هنا بمعنى ايه؟ مهمه. الام تي تي مهم في الكوجنيشن والا ما كانش اتكلم عنه. يبقى ايه جميل. بيسك دي كده مالها؟ دي كده opposite مع critical. critical يعني مهم، فcritical function يعني function مهمه. basic function يعني function اساسيه تبقى similar، او function عاديه تبقى opposite. يبقى دول ممكن يبقوا similar وممكن يبقوا opposite. معلش تاني، basic لها معنى من اتنين، يا اما basic معناها base بمعنى الاساس يعني حاجه مهمه، اوكي، يا اما basic معناها الحاجه اللي ايه؟ اللي تحت خالص، اللي هي يعني زي ما تقول لي ايه مستر كريم انا عايز ابتدي مع ليفل 3، انا اوريدي خدت البيسكس قبل كده، اللي هي ايه الحاجات السهله يعني. فلو بيسك معناها سهله او مش مهمه تبقى opposite مع critical. طب ولو بيسك معناها اساسي يعني مهم تبقى similar مع critical. اوكي، فممكن طالما في العلاقه دي واحده فيهم صح، واكيد critical هي الاضمن لان معناها مهم. بيسك ممكن يبقى معناها مش مهم. overriding يعني بتتغلب عليه. to override something يتغلب عليه. وهديك مثال بسرعه عشان بس ما اعطلكش. let's say انك انت طالب في المدرسه وعندك في المدرسه في لاب فيه كمبيوترز، وانت بتدخل على الكمبيوتر ده وعايز تفتح مثلا فيسبوك علشان خاطر تحط بوست عن المؤتمر اللي انتوا عاملينه في المدرسه. تيجي تفتح فيسبوك يقول لك ايه؟ ممنوع. فيسبوك ده مقفول في المدرسه. في المدرسه بيبقوا عاملين حاجات تقفل سايتس معينه، انك انت ما تقدرش تستعمل غير انسايكلوبيديا، السايت بتاع المدرسه، حاجات. الفيسبوك مقفول عشان الطلبه ما يروحوش يضيعوا وقت في المدرسه يفتحوا الفيسبوك. علشان تدخل على الفيسبوك محتاج تقول لمين؟ للتيتشر بتاع الكمبيوتر، المسؤول بتاع الاي تي، يجي يعمل ايه؟ override. يعني ايه override؟ يعني يتغلب على البرنامج اللي على الكمبيوتر اللي وقفك من على فيسبوك، يحط باسوردز وحاجات كده اهو يقوم يفتح لك فيسبوك. ماشي؟ طب هنا ملهاش علاقه خالص. urgent معناها ايه؟ urgent معناها ضروري لازم يتعمل دلوقتي حالا، مستعجل. لا معنى الام تي تي بيلعب دور مستعجل، ملهاش معنى. يبقى ايه is the best. اوكي؟ يلا فاضل لنا one question، shift question ونخلص الباسج. Over the course of passage 1 the main focus shifts from. Now لو تفتكروا يا اعزائي مع ناس كتيره منكم كنا نوعين من الشيفت questions. النوع الطبيعي، النوع العادي هو النوع ده. سؤال عادي بيقول لك على الباسج كلها على بعضها الشيفت بيحصل من ايه لايه. كل اجابه من دول لها نصين. عند كلمه to بيجي نص الاجابه. النص الاولاني اللي هو الفروم shifts from A from A from A from A. وكل اجابه لها نص تاني shifts to A shifts من و A. تمام؟ ده النوع العادي بتاعنا اللي بيجي كتير. في نوع تاني نادر شويه جالنا في امتحان اغسطس 2019 وجاء في امتحانات تانيه، يقول لك at line 52 الشيفت بيحصل كذا كذا كذا. ده معناه انه بيقول لك ان عند line 52 هو ده الايه؟ ال2، هو ده الحته اللي هيحصل عندها الشيفت. فكان لينا يعني بعض السكيلز والهاكس كده اللي كنا بنتكلم فيها في الوقت ده. هنا بقى بالنسبه للسؤال العادي الطبيعي بتاعي ازاي بحله؟ ببدا دايما بال from part بالنص الاول. بدايه الباسج كانت بتتكلم على a scientific study about mental time travel ولا a description of the evolution of mental time travel ولا an explanation of mental time travel ولا an argument in support of the existence of mental time travel. ودايما دايما دايما علم نفسك يا عزيزي في اي سؤال reading او اي سؤال writing او اي سؤال math او اي سؤال Chinese في اي مادة في الدنيا فيها multiple choice انك دايما تنظف الاول وبعدين تفكر في الاجابة الصح. نظف وبعدين دور، نظف وبعدين دور. عندك 4 إجابات، حاول تنظفهم الأول، تشطب على إجابة أو 2 منهم وبعدين فكر في اللي فاضل.
عندك 5 إجابات، جرب إنك تنظف إجابة أو 2 أو 3 الأول وبعدين تفكر في اللي فاضل. Process of elimination. Eliminate first and then look for the right answer or the best answer. أوكي؟ هنا مين أقدر eliminateه؟ دي. An argument. ينفع. Science hack. Science passage. يبقى الهدف الأساسي بتاعها المين فوكس إن فيها argument. قلنا غالبا لا، الساينس ما بيبقاش فيه arguments، ما فيهوش وجهة نظر، رأي شخصي عايز أقنعك بيه. أوكي؟ حلو. A scientific study. هل بداية الباسج دي كان فيه scientific study؟ لا. هي حلوة جميلة بس ما كانتش موجودة. طب B. A description of the evolution of mental time travel. تطور المنتال تايم ترافل. ده قال لك المنتال تايم ترافل بيبتدي عند الاطفال من هم صغيرين بس، ماليش بقى انه تطور زمان كان كذا وبقى كذا اكسترا، مع ان فيها كي ووردز حلوه وكل حاجه بس لو فكرت فيها ملهاش معنى. يبقى الانسر الصح سي. An explanation of mental time travel. ايوه شرح. فاكر parentheses يعني ايه؟ يعني شرح. فاكر الجزء الاولاني من الباسج كان مليان parentheses ازاي وقعدنا نحط ستارز وبتاع؟ كان شرح. طب نتاكد النص الثاني. A description of a study about its neurological basis. Yes. ولو ركزت قوي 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 تقدر انك كنت تستعمل حكايه ظريفه. الاجابه A بتتكلم على study والاجابه C بتتكلم على study، بس الاجابه A حاطه الستادي في الفروم بارت يعني الجزء الاولاني من الباسج، والاجابه C حاطه الستادي في التو بارت يعني الجزء الثاني من الباسج. طيب هل كان في ستادي؟ يس. كانت موجوده في الاول ولا في الاخر؟ في الاخر. يبقى الاجابه سي. سوبر ايزي. اوكي؟ هناخد 5 minutes break ونرجع نكمل passage 2 والرايتنج ان شاء الله. اتفضل.
اوكي يا حضرات، رجعنا من البريك بتاعنا. يلا بينا على طول نروح على passage 2. هنقرا الباسج بسرعه وبعدين نحل الاسئله اللي عليها. كله يركز معايا من فضلك. Now, if you are smart enough في الامتحان وانت بتقرا اي double passage وتيجي لمرحله ان انت بتقرا passage number 2، من الشورت كاتس اللي ممكن تعملها اللي تساعدك كتير هو ان حضرتك طول ما انت بتقرا passage 2 تفكر ايه الفرق ما بين اللي انا بقراه دلوقتي في passage 2 وما بين اللي انا قريته في passage 1. ايه الفروق اللي موجوده ما بين الاثنين. كل ما هقدر ان انا احط ايدي على الفروق اللي موجوده ما بين passage 1 و 2 من خلال قرايتي، كل ما ده هيساعدني لما اجي احل الاسئله اللي على both passages بعد كده. However, I need to point out something very important. إياك إنك أنت تعمل الكلام ده بزيادة، يعني ما تقعدش تفكر في كل كلمة وفي كل سطر وتقعد تحسبها لدرجة إنك أنت تضيع وقت وما تقراش وما تفهمش وما تحلش، إنما تضيع وقتك في التفكير في الفروق دي. أنا مش طالب منك تعمل لي ريسيرش عن الفروق ما بين الاثنين باسجز، أنا مجرد عايزك تحاول تفكر إيه الفروق اللي أنت ملاحظها. وهديك هنا إكزامبل صغير من بداية القراية بتاعتي. Santino was a misanthrope with a habit of pelting tourists with rocks. أول حاجة تيجي في بالي إن الباسج دي بدأت تتكلم على حد اسمه سانتينو. His reputation he had، بيتكلم عن حد معين. الباسج اللي فاتت هل كانت بتتكلم عن person معين أو animal معين أو no، كان بيتكلم in general. يبقى ده الفرق الأولاني اللي أنا ممكن آخد بالي منه. اتفقنا؟ تمام. يعني إيه misanthrope؟ مين يعرف؟ عندنا كلمتين وده برضو من ضمن الانجليش فيتنس بتاعنا. عندنا حاجة اسمها philanthropy. يعني ايه philanthropy؟ حب. phil يعني حب الناس. anthropology علم دراسة التطور بتاع البني آدم، صح؟ يبقى philanthropy اللي بيحب الناس، اللي هو مين؟ اللي بيتبرع لعمل الخير، اللي بيساعد الناس، ده اسمه philanthropist. شخص خير بيعمل أعمال خيرية، philanthropy. عكسها بقى إيه؟ misanthropy. ده اللي ما بيحبش الناس، بيكره الناس، أو ما بيحبش يقعد مع الناس. يبقى يا إما حد قاعد في حاله مثلا، يا إما حد إيه عدواني بيكره الناس بيضربهم من سوء. في الحالتين نقدر نقول حتة misanthropy. والتانية أقوى، إن هو يكون بيكره فعلا الناس، مش في حاله، لا ده بيكره الناس. يبقى philanthropy بيحب البشرية، misanthropy بيكره البشرية أو الناس. أوكي؟ سانتينو بقى was a misanthrope with a habit of pelting tourists with rocks. كان بيحدف السياح بالطوب. يبقى misanthropy. أوكي؟ As his reputation for mischief grew، mischief معناها شقاوة، حاجات وحشة. He had to devise increasingly clever ways to ambush his wary victims. يبقى سانتينو ده كان بيحدف الطوب على الناس، ولما الناس عرفت ان سانتينو بيحدف طوب بدأوا ياخدوا بالهم. اوكي؟ فما بقاش سهل قوي ان هو يحدفهم بالطوب، فبدأ يفكر في ايه؟ في طرق ان هو يستخبى ويفاجئهم وحاجات زي كده. اوكي؟ Santino learned to stash his rocks just out of sight and casually stand just a few feet from them in order to throw off suspicion. يبقى كان بيحط الطوب اللي هيحدفه ده بعيد عنه ويخبيه، ويفضل واقف كده مفيش حاجه في ايديه، فالناس تبص له لا ده مش هيحدف علينا طوب ولا حاجه، وهم مش واخدين بالهم يروح ماسك ورامي عليهم على طول. At the very moment that passerby were fooled into thinking that he meant them no harm, he grabbed his hidden projectiles and launched his attack. ده ايه سانتينو الغريب ده؟ اقرا يا عزيزي التايتل البلورب بتاع الباسج هتكتشف ان سانتينو ده اساسا ايه؟ Passage 2 is excerpted from Justin Gregg, A New Frontier in Animal Intelligence. يبقى سانتينو ده is an animal. Okay? تمام. Santino, you see, is not human. He's a chimpanzee. Okay? قرد. At مش عارف ايه zoo in Sweden. His crafty stone throwing escapades have made him a global celebrity.
and also caught the attention of researchers studying how animals, much like humans, might be able to plan their behavior. وهنا يجي أول similarity مع passage 1. يبقى so far الحتة اللي فوق أنا مش شايف أي حاجة لها علاقة ب passage 1. أوكي؟ بيقول لك على واحد مونكي بيخبي الطوب ويحدفه على الناس. إيه علاقة ده باللي إحنا قريناه في ال MTT Mental Time Travel؟ إن الأنيمالز كمان زي الهيومنز بيعملوا planning للبيهيفير. طب البلاننج ده اللي هو اسمه ايه في passage 1؟ prospection، صح؟ اللي هو ان انا افكر في الفيوتشر، اعمل بلان للمستقبل. Santino is one of a handful of animals that scientists believe are showing a complex cognitive ability called episodic memory. ستار ليه؟ scientific term أول مرة تظهر عندنا. Episodic memory is the ability to recall past events that one has the sense of having personally experienced. يبقى ايه ال episodic memory؟ انك تفتكر حاجة انت experienced زمان. Unlike semantic memory star, which involves recalling simple facts like bee stings hurt, episodic memory involves putting yourself at the heart of the memory. Okay? Like the time, remembering the time you swatted at a bee with a rolled up newspaper and it got angry and stung your head. يبقى ال semantic memory بتفتكر بيها معلومات facts. Okay? Facts. إن النار بتحرق. Okay? إن الليمون مزز. حاجات كده بتفتكرها facts. إنما ال episodic memory تفتكر يوم ما أنا كنت بساعد أهلي في المطبخ ومسكت النار غصب عني فإيدي اتحرقت. بتفتكر حاجة حصلت لك، مش الفاكت إن النار بتحرق وخلاص، لا an actual episode. Okay? If an animal can imagine itself interacting with the world in the past via episodic memory, like Santino recalling a failed attack when a human spotted him holding a rock, or you remembering swatting at a bee, it stands to reason that the animal might also be able to imagine itself in the future. ده اللي هو ال prospection. وده اللي هو remembering ده. remembering اللي هو ده. If an animal can imagine itself interacting the world in the past, ده اللي هو ال retrospection. يبقى بيقول لك هنا بقى ايه؟ ان سانتينو ده فاكر الحاجات اللي حصلت له في الباست. ايه دليلك؟ انه في الاول كان بيمسك الطوب واول اي حد يجي قدامه يحدفه. بعد كده الناس بقت بتاخد بالها فبتستخبى، ما بتقفش قدامه، يعني بتتفادى هيجي هيحدف ويجروا. فهو بيفتكر الحاجات اللي حصلت دي، فبدأ يبلان للمستقبل. انا بكره لما اطلع هخبي الطوب على الجنب علشان لما الناس تيجي ما يشوفوش فارميه. طب الكلام ده كله محتاج منه ايه؟ الريتروسبكشن والبروسبكشن. محتاج منه يفتكر حاجه قديمه ومحتاج منه يimagine in the future. طب مين اللي قال عكس الكلام ده؟ passage 1. لما كنا بنقرا سابق ولاحق من شويه، واحد من الاسئله كان في حته قريناها بتقول ايه؟ ان الهيومنز بس هم اللي عندهم الحاجه دي. اوكي؟ ماشي. يس اي لايك سانتينو تو. عايزين نبقى نجيبه مره هنا معانا ان شاء الله. يحدف ناس معينه انا في بالي، يحدفهم بالطول ان شاء الله. اللي على راسه بطحه. ماشي. اوكي. بص بقى. In the future in a similar scenario. Okay? And thus plan its behavior. Santino might opt to hide his rocks, and you might decide to stop antagonizing bees. The ability to represent oneself and one's actions in the mind's eye يعني imagination, both in the past and in the future, is what scientists refer to as mental time travel. يبقى ببساطة passage 2 بتقول إن الانيمالز كمان عندهم إيه؟ mental time travel. بدليل مستر سانتينو. يلا نحل أسئلة passage 2 بسرعة. عايزك بس تقول لي حاجة بسرعة.
حد فيكم يا شباب خد باله ان احنا قرينا باسج 2 اسرع بكتير من باسج 1؟ وده المفروض يحصل في الامتحان. علشان كده الناس اللي بتقرا باسج 1 في الامتحان وبتغيب فيها شويه وبعدين تفقد الامل بعد كده لما تحل اسئله باسج 1 وتعك اي كلام وتنقل على الباسج اللي وراه، انتوا غلطانين. لان باسج 1 باسئلتها بتاخد 70%، باسج 2 هتاخد 30%، مش 50-50. In the first paragraph of passage 2, the use of the words mischief وclever وfooled. ده specific مش vocal. مالهم؟ تعال نبص. طب تعال نبص على الإجابات الأول، لأن أنا بيقول لك إيه؟ الباراجراف كله على بعضه. Suggest that Santino had a violent disposition. Call attention to Santino's advanced cognitive abilities. Imply that Santino was smarter than most chimpanzees. Illustrate Santino's reliance on semantic memory. والسؤال ده اقدر احله يعني 90% 99% من غير ما ارجع واقرا اي حاجه خالص. ممكن حد يقول لي؟ نظف الاول وبعدين اختار. يلا يا شباب ناخد فوتس. مين اختار A؟ 5A 5B 5C. ممكن تختار 2 لو عايز، مفيش مشكله. 5D. اوكي حلو. بص يا عزيزي، اول واحده نشطب عليها خالص مين؟ C. فيها comparison وفيها ايه؟ most to extreme. ما قالش ان هو اذكى من most chimpanzees، ما قالش most chimpanzees، وما كانش فيها comparison اصلا. حلو. دي ليه دي غلط يا شباب؟ semantic memory دي فيها ايه؟ irrelevant skill. فاكرين في level 1 irrelevant answer choices. انا معلم جنب semantic. مش قلنا لما تيجي كلمه جديده نعلم جنبها؟ انا معلم جنبها اهو بالازرق اهي semantic memory معلم عليها اهي بالستار. دي موجوده فين؟ في paragraph number 2 وفي اواخر paragraph 2، والسؤال ده كان بيسالني على paragraph 1، فما كانش فيه semantic memory دي اصلا لسه. A و B بقى. A ده لو انت فهمت بعد كده كمان ان هو كان بيستعمل الابيسوديك ميموري يبقى semantic memory دي كمان contradiction. انما هنا احنا اصلا ما كناش وصلنا لمرحله السيمانتك، فعشان كده نقول عليها بقى فهي غلط في الحالتين. A. Suggest that Santino had a violent disposition. هل الهدف الاساسي من paragraph 1 ان يقول لك ان سانتينو ده كان عنيف؟ No. الباسج مش بتتكلم عن العنف ومش بتتكلم على سانتينو نفسه هو طيب ولا غلس ولا وحش. اهم حاجه بيتكلم عليها ايه؟ cognitive main keywords skill. الباسجز الاثنين بيتكلموا على cognition cognitive brain mind mental. يبقى الاجابه ايه غلط. violent دي هنقول عليها extra. هو ما قالش ان هو violent، هو بيحدف الناس بالطول بس يعني ده مش معناه انه عنيف، ممكن بيلعب ممكن يكون اي حاجه. call attention to Santino's advanced cognitive abilities. yes هو ده الهدف. تمام؟ حلو. ماشي بسرعه كده. لو انت حتى ركزت على الثلاثه words اللي هو مختارهم، كلمه mischief دي كلمه ايه؟ نيجاتيف، معناها انه بيعمل حاجات وحشه، فتمشي مع كلمه violent. حلوه. fooled يعني خدع. طب لما تخدع حد دي كلمه برضو نيجاتيف، بس ممكن برضو نفكر فيها انها ايه؟ positive. لكن انت لما تخدع حد تبقى انت ايه؟ ذكي. زي لما اقول لك الجيش بتاعنا خدع العدو وكسب المعركه، يبقى انا بقول ان الجيش بتاعنا وحش؟ لا، ده انا هنا بقول انها حاجه بوزيتيف، ان الجيش بتاعنا ماله؟ ذكي ان هو قدر يخدع العدو. طيب clever. الثلاثه دول مع بعض يقولوا ان هو عنيف ولا يقولوا ان هو ذكي؟ ذكي. يبقى الاجابه دي. اوكي؟ ما خد بالك المسشيف الحرامي اللي بيعرف يسرق حاجات كتير وما يتمسكش يبقى ماله؟ يبقى ذكي. هو نيجاتيف ووحش وكل حاجه بس ذكي، والا كان اتمسك، مش كده؟ 6. The author of passage 2 indicates that Santino's use of episodic memory is most evidenced by. ده سؤال specific يا شباب؟ ها؟ طيب. Santino's use of episodic memory. حلو. تعال نبص على الإجابات بسرعة. Ability to recall past experiences, accuracy when throwing objects, disinterest in other chimpanzees,
tendency to interact with humans. الله، الإجابة مين؟ واضحة أوي. accuracy when throwing objects. سانتينو بيرمي الطوب accurately، يعني بيرميه بيجي على الهدف بتاع الطوب محدش يعرف. سانتينو ما بيحبش الشمبانزيز التانيين. extra information تماما. سانتينو بيحب ان هو يتعامل مع الهيومنز. الحاجة الوحيدة اللي اعرفها ان هو ماله ميزانثروب وبيحدف الناس بالطوب، يبقى ازاي بيحب يتعامل مع الهيومنز؟ يعني غريبة شوية حتى لو مش contradiction. extra information. طيب الابيسوديك ميموري ده اللي قلنا فيه انه يقدر يفتكر احداث حصلت له قبل كده. ability to recall past experiences. وموجودة في السايتيشن وانا معلم جنبها اصلا واحنا بنقراها. it's super easy، فاللي مش فاكرها ومش مقتنع بيها يرجع لها. سؤال part 1 و part 2. يلا. According to passage 2, which choice best summarizes the relationship between episodic and semantic memory? طيب حلو قوي. انا اوريدي عارف فين الحته اللي فيها episodic وسيمانتك. اوكي صح، انا اوريدي معلم عليها، قريناها من شويه. هنا بيقول لك 45 48 49 51 53 55 65 67. ماشي، هي كانت تقريبا عند 50 حاجه. تعالى نرجع كده ونشوف. انا معلم عليها اوريدي، هتبقى سهله قوي. وانت لو مش معلم عليها في الامتحان ما قريتهاش هتاخد واحده واحده منها. اهو يا شباب. unlike semantic memory which involves كذا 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 episodic memory involves كذا كذا كذا. خلاص، بس قبل ما نكمل ممكن واحد يجي يقول لي بس هنا في episodic memory موجوده فوق. شايف هنا اهي، ده هنا مجرد بيقول لك ايه هو الابيسوديك ميموري، انما السؤال بيقول لك العلاقه ما بين السيمانتك والابيسوديك. سيمانتك مش موجوده غير هنا، اول مره تيجي هنا اهي، انا حاطط عليها ستار، وبعدين قارنها بالابيسوديك. يبقى من هنا لغايه هنا كده. هل في عندي اجابه 53 ل 56 57 حاجه كده؟ يس، عندي 53 ل 54. يبقى هي دي. اوكي طيب، كانت بتقول ايه بقى السايتيشن دي؟ تعالى نقرا. يلا هنقراها سوا، انتوا اللي هتختاروا لي الاجابه لبارت 1. unlike semantic memory which involves recalling simple facts like these things hurt, episodic memory involves putting yourself at the heart of the memory. اوكي يبقى semantic memory ده اللي بنفتكر بيه الفاكتس. episodic بنحط نفسنا في الميموري، بنفتكر حاجه حصلت لنا احنا. episodic memory is a more advanced form of semantic memory. Episodic memory relies on personal experience while semantic memory relies on fact. دي على طول لسه قارين. السيمانتك remembers facts. الابيسوديك putting yourself oneself personal. more advanced دي extra وفيها كمان comparison. هو كان بيقارن ما بينهم بس ما قالش واحد فيهم احسن من الثاني. Episodic memory is an essential component of consciousness while semantic memory is not. دي مهمة ودي مش مهمة. Some animals are capable of episodic memory, but all animals are capable of semantic memory. Extra information ممكن نقول too extreme. I have no idea. Okay? مين موافق ان الإجابة B؟ حلو. Number 9. أول سؤال يجي لنا على passage 1 و passage 2 مع بعض. The authors of 1 and 2 would likely agree. قلت لك أنواع الأسئلة اللي بتيجي هنا. أدي واحد منهم. Agree. About which of the following characteristics of mental time travel. الاثنين هيأجريوا عليه. That it is similar to the concept of semantic memory. That it is a sophisticated cognitive ability. That it is present throughout the animal kingdom. That it can affect the positioning and movement of the body. Very easy question. مين عايز A؟ مين عايز B؟ مين عايز C؟ مين عايز D؟ Very good. بص يا حساس، اوعى تنسى ان السؤال ده بيقول لك passage 1 و passage 2. واكتب معايا بسرعة حاجة كده سريعة. Both passages agree
always start by eliminating answers that translate something in passage 1 only or passage 2 only. لما يبقى عندي سؤال بتاع both passages agree دايما عندنا هاك مشهورة اسمها MBS مصر بلد سكيل أو مصر بلد هاك اللي بنختار فيها أكتر إجابة جنرال. بس في حاجة تانية دلوقتي قبل ما تبص على أكتر إجابة جنرال لأن ساعات الجنرال أنسر دي ممكن ما تاخدش بالك منها قوي. حاول تشطب دايما على الإجابات اللي فيها حاجات موجودة only in passage 1 أو only in passage 2. مستر كريم ده معناه إن السؤال بتاع agree في عندنا له 2 hacks في الدبل passages. الهاك الأولانية إن the correct answer is the most general answer MBS hack اللي إحنا عارفينها وتعلمناها قبل كده مصر بلد سكيل. حلو. Now there is another hack اللي قدام حضراتكم إن when both passages agree في السؤال ده we can eliminate الإجابات اللي فيها information only in passage 1 or only in passage 2 لأن الإجابة الصح لازم تكون موجودة في 1 و 2 صح كده؟ طيب when do I use this hack first and when do I use the general hack بتاعت مصر بلد سكيل first؟ لو حضرتك قريت الباسجز passage 1 و 2 قريتهم كويس already قبل ما تبتدي تحل استعمل الهاك اللي قدامك دي الأول. ليه بقى؟ لانك هتبقى عارف في الاجابات ان الحاجه دي كانت موجوده في 1 بس او الحاجه دي كانت موجوده في 2 بس. تمام؟ فهتقدر تشطب عليهم بسرعه. اما لو انت ما قريتش الباسجز ومستعجل وبتستعمل سكيلز وهاكس وبتعمل جاسز ودي اخر باسج عندك في الامتحان مثلا استعمل الموست جنرال هاك اللي هي مصر بلد سكيل. اوكي؟ MBS مصر بلد سكيل او موست بيسك سكيل. فاكرين؟ معناها ببساطه عشان نخش في تفاصيلها اكتر اجابه عامه اكتر اجابه جنرال اكتر اجابه مش سبيسيفيك بتكون هي الاجابه الصح في الحاله دي. and in that case you can choose you can guess the right answer من غير ما تقرا الباسج اساسا. انما لو قريت ابدا بدي الاول. مفهوم؟ ماشي. بص بقى اهو انا اوريدي قريت عندي فكره حلوه عن الباسج دي. طيب الباسج دي كانت بتتكلم على ايه؟ positioning and movement of the body دي كانت موجوده فين؟ في passage 2 في passage 1 only. فاكرينها؟ يبقى دي غلط. برافو. طيب هنا بيقول لك هنا بيقول لك semantic memory دي كانت موجودة فين؟ passage 2 only. C بيقول لك present throughout the animal kingdom دي كده ايه؟ contradiction to passage 1 لان passage 1 قال لك الحاجه دي موجوده في الهيومنز بس يبقى الاجابه الصح. طب تخيل بقى ان بي هتطلع فيها ايه؟ مصر بلد سكيل. ازاي؟ المنتال تايم ترافل is a sophisticated cognitive ability. المنتال تايم ترافل ده حاجه بنعملها بمخنا والحاجه دي معقده sophisticated. make sense؟ makes perfect sense. طب موجوده بقى في الانيمالز ولا الهيومنز ولا ايه مش مهم. كل واحد فيهم اختلف شويه. انما الاثنين متفقين انها a sophisticated cognitive ability. Easy? Easy. Okay. Which of the following types of evidence is relied upon in passage 1 but not in passage 2؟ نوع تاني من انواع الاسئله. الاجابه الصح المفروض تكون موجوده في 1 ومش موجوده في 2. Expert testimonies. testimonies يعني quotations. testimonies يعني quotations قالوهم experts. personal narratives. narrative يعني قصة. personal يعني شخصية. scientific studies دراسات علمية. historical data معلومات تاريخية. نظف الأول. في حاجة من دول مش موجودة ولا في 1 ولا في 2؟ دي. يبقى دي في 1 مش موجودة وفي 2 مش موجودة. حلو. طيب personal narratives personal skill personal hack فاكرينها؟ طيب هل هنا كان passage 1 بيتكلم عن نفسه حاجة personal؟ طب passage 2 كان فيها personal أصلا؟ ولا دي
ولا دي، ولا واحده فيهم كان فيها person. يتبقى لي 2. طب expert testimonies، استنى يا مستر كريم، هي مش testimonies دي يعني quote؟ طب احنا مش كان عندنا حاجه اسمها quote skill؟ وكنت بقول لك فيها ان في واحده وراها على طول، السكيل اللي وراها على طول، ارجع للكتاب بتاعك بتاع السكيلز بتاعتنا ليفل 2 اسمها personal skill. فاكرين ولا لا؟ كان ورا بعض اهم، جم اهم، بس بدل ما تبقى واحده فيها quote واحده فيها personal testimonies و personal. طب هل هنا كان في quotation marks في passage 1 لخبراء بيقولوا رايهم في الموضوع كتير كذا واحد testimonies؟ لا ما كانش. يتبقى سي. طيب هل الإجابة، هل الباسج 1 كان فيها scientific studies؟ أيوة. أنهي studies دي؟ بتاعت الناس اللي كانوا بيرجعوا لورا وبيطلعوا لقدام. أوكي؟ طب باسج 2 كان فيها scientific studies؟ نو. باسج 2 كانت بتحكي لنا حكاية سانتين، إن ما كانش فيها studies. يبقى سي. موافقين؟ نعم. Number 11 آخر سؤال يا شباب. The author of passage 1 would likely use which of the following terms to describe Santino's ability to recall past events؟ وده سؤال شهير جدا برضه. بيقول لك passage 1 هيقول ايه على حته معينه من passage 2. بس هنا السؤال ده غريب شويه، ما جالناش يمكن ever يعني. انا مش بقول لك passage 1 رايه ايه في حته من passage 2، ده المعتاد. لا، ده انا بقول لك passage 1 هيستخدم انهي كلمه من دول، انهي لفظ من دول علشان يتكلم عن حاجه في passage 2. ساعتها لازم الاجابه الصح تكون ايه؟ واحده من الفوكابيولاري ووردز اللي موجوده فين؟ في passage 1. مره ثانيه، لما اسالك passage 1 هيستخدم انهي term to describe passage 2، مش معناها رايه ايه؟ يعني الاجابه مش هتبقى كلمه جايه من المريخ، الاجابه هتبقى كلمه جايه منين؟ من passage 1. تمام؟ حلو. الاوثر اوف passage 1 هيقول ان سانتينو's ability ده semantic memory. ليه؟ اكتب علشان ده part 2 vocabulary. passage 2 sorry vocabulary. passage 2 هو اللي قال semantic memory دي اصلا. passage 1 ما قالش semantic memory. طب simulation كانت جت في passage 1 اظن ولا لا؟ مش فاكر. تعال نبص كده. انا فاكر ان عدت علينا واحنا بنقرا simulation. simulation موجوده ايه هنا؟ simulation. قلنا recollection guides simulation. يعني ايه recollection؟ past. simulation future. فاكرين؟ between ايه؟ parentheses تبقى حاجه ايه؟ مهمه. اوكي؟ حلو. طيب يعني ايه بقى simulation؟ يعني future. يعني ايه prospection؟ future. يعني ايه retrospection؟ B و C duplicates، وهو اساسا بيسالني على ايه؟ Santino's ability to recall past events. يبقى retrospection. اوكي؟ يبقى 11 الانسر بتاعتها. Easy peasy? Easy. See you next class. Thank you so much. Bye bye.